بسم الله شنو هاي؟ الرحمن الرحيم. سترون والله العظيم هذه غنام الدواعش، الطيار الامريكي يذب لهم عتاد وسلاح وارزاق، واحنا انتصرنا والله ينصرنا ونبقى منصورين. الحمد لله والشكر. بعد هذا. شوف وين ما نفكر. بعد هذا. ما كذب، هذول عافوه فروا، دقيقة، عافوه فروا جردان داعش. راح افتح لك هسه هاي الحاوية حاليا وشوف. هاي الصواريخ. لم يسدها من شو؟ هاي وذيك، هي هذيك. تعال تعال هاوي، هاك باوي، هاك شوف هاك باوي يطلقون علينا والله اللي يعلم حتى اليات ورمان شويدك صواريخ هاون. ون هاي مال شو اسمه؟ سيدنا. هذا حق الجهاز. هذا الاكل، باع الاكل. حتى اكل شامل. باع الاكل، باع حتى المي. اكل شامل. دبس. هاي داروهم جابوهم. اشكال يشمروا لهم. زين، وين حطيت البطل؟ جنة حجي جنة. اعطيني، تعال اراويك بعد، تعال. يا الله. تعال اراويك بعد كلام داعش، الله ينصرنا عليهم والله. ان شاء الله. هذيك وحده. بلغ ابو فاطمة قصي. هاي الثالث، هاي الثالث. ادري بيه، ادري بيه. الجهاز عندك مو؟ تعال. والله العظيم هاي الدواعش، هاي غنامهم، شوفها يذبها لهم الطيار، الطيار يذب لهم. لا هاي شوف. هاي. تعال. ها. شوف هسه هذه كلها من ياكتين باله. هذا شنو يبي؟ هاي هيك في الليل. هذا كله عتاد، شوفه حجينا، هذا اكل بيه، هذا اكل بيه، ارزاق بيه. ها شوف. هذا اثنين اثنين، هذا العتاد. هذا كله من الدواعش، هذا يذبون الامريكان للدواعش. هاي ذابينه بمظله. مظلة، شوف هاي هذيك بعد الباراشوت. حاوي حجي، هذا الباراشوت مال الامريكان. على الحائط، وهذا حائط ثاني. تفضل يا اخي شوف. هاي الباراشوت مال الامريكان. هذا الباراشوت، هذا الباراشوت، هذا الباراشوت، الطيار الامريكي يذيب ويدعم الدواعش، واحنا منصورين باذن الله تعالى. وياهم امريكا، بس احنا ويانا اهل البيت. ويانا الله واهل البيت. هذا المي، هذا حاويات المي. واحنا كاتلنا العطش. شوف هاي حاويات باعنا، هذا كله مي. باع باع باع، نزل كاميرتك. هذا كله مي، كله مي، شوفه كله مي. هاي الطيار يذب لهم، الطيار الامريكي يذب الدواعش. ابو عبيد، ابو عبيد بن احمد الكربلائي، ابو عبيد، ابو.